عم تفكر وتقول وبعدين وبكرة شو بده يصير؟ صديقي، سؤالي إلك اليوم، هلأ أنت كيفك؟ قديه صار لك ما سألت حالك السؤال؟ وأنت لوين رايح بعد سنة؟ أنا رح أجاوبك، ما بتعرف. مشكلتنا إننا منحسب لعبة الشدة والسهرة على النت والمشوار بالثانية منحسبها، وبس يجي الليل منفكر ليش هي تركتني، وهداك بكرة بدي ردله الفصل اللي عمله معي. هدول كتير منفكر فيهم، بس بدي اسألك، فكرت ببكرة شو بدك تقدم لأولادك؟ سألت حالك هالسؤال؟ وانتو البنات تنطروا المسلسلات بالدقيقة وبتقلدي الفنانات شو لابسين، وشغل تفكيرك شو بيعملوا بحياتهم، وبتوقفي على مراية ساعة ونسيانة انك بكرة رح تصيري ام لجيل جاي. هذا الجيل انت برأيك كيف رح يطلع؟ كيف رح يطلع الجيل؟ أصدقائي، اليوم موضوعي عن تغيير حياتنا اليومية. كل واحد فيكن عنده أفكار، أنا متأكد إنه عندكن أفكار كتير رائعة. خلينا نتناقش اليوم، كل واحد شو حاطط براسه، شو حابب يغير بهالحياة. كل الثقة فيكن.